السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير اخواتي. اليوم ان شاء الله نهار جديد وفيديو جديد، غادي نكمل لكم ان شاء الله هاد كيفاش كنشبكوا هاد الكم هذا او كيفاش كنجمعوه هكايا، وغنوريكم ان شاء الله كيفاش كندير فيه حتى العقيق بالنسبة للاخوات المبتدئات. ان شاء الله تستافدوا من هاد la vidéo هذا، وما تنسوش عافاكم تبارطاجيو ليا الفيديو باش ان شاء الله تعم الفكرة على الجميع او الفائدة على الجميع ان شاء الله. بسم الله. هنا غادي نبداو. بعد ما كملت بعدا هنايا عندي 7 ديال هاد الكوزات هادو، راه سبق ليا وشاركتهم في شاركت الطريقة ان شاء الله اللي غادي نشوفوا في الفيديوهات السابقة. عندي هنا بعد ما كملت هاد 7 هادو، 7 ديال هاد الخدمة هادي او هاد الكوزات هادو، غادي نجيو للخدمة الوجه ديالها. هذا هو الوجه ديالها كما كتلاحظوا، هو هذا هو الوجه ديالها. غادي نجيو غنقلبوها هكايا هكا. دابا هذا الظهر ديالها وهذا الوجه ديالها، حنا غادي نشبكوها على الظهر ديالها. بسم الله. هنا غادي نبدا، غادي نحاول هنا ندير واحد السلسلة هكايا، واحد السلسلة يعني ما تديروش السلسلات بزاف. وغنجي لهاد الطرف هذا غادي نشد في هاد السلسلة هادي، نتمنى تكون واضحة. كما كتلاحظوا انا هنا درت سلسلة وغنشد في هادي باش غنزديها هكايا، وغادي ندير غرزه حشو. نتوما معايا نعاود تاني السلسلة وغادي نجي لهاد الطرف هذا ونشد تاني بغرزه حشو. الا جينا غنجمعوها غير هكايا غير هكا ونبقاو نخدمو بحال هكايا، يعني غادي نديرو سلسلات ونجيو معاه هنايا كلها، ما غاديش تجينا زوينة، غادي تجينا الخدمة عيانه بزاف. غادي نجي تاني بعد ما درت سلسلة غنشد فيها الطرف الاخر وندير غرزه حشو، نعاود تاني سلسلة، نجي لهاد الطرف تاني نشد بغرزه حشو كما كتلاحظوا، عاود تاني سلسلة، عاود تاني هاد الطرف هذا غادي نشد. يعني ساهله الطريقة، غير هو خصكم تركزوا مزيان. غنشد تاني هنا على هاد الشكل هذا، عفوا هنايا هانتوما البنات بعد ما ثبت هنايا ندير تاني سلسلة، ننتقل للجهة المقابلة ليها او الجهة الاخرى، ندير هكايا نعاود سلسلة، خاصها تجينا هكا كما كتلاحظوا. انا غنجي هنا لهاد اول عمود في هاد الجهة هادي كما كتلاحظوا، او في هاد الضريسه الكبيرة كما كتلاحظوا، اول عمود غادي نشد فيه بغرزه حشو، غنعاود تاني سلسلة، غنجي للجهة الثانية او يعني بقات لي غير وحده تماك، شفتوا معايا هكا، غندير تاني سلسلة، غنجي هنا غنخلي العمود الاول والثاني غادي نشد فيه هكايا، نجي تاني سلسلة، نحاول نشد في هاد البلاصة، في داك البلاصة اللي هاد الدائرة اللي كبيرة كتبان هنا، نجي تاني هنا واحد جوج، نشد هنا في هاد الثانية، غنعاود هنايا نشد في العمود الثاني هيا، ندير سلسلة او يعني بلاش هنا كاع من سلسلة، غنعاود نشد في نفس البلاصة كما كتلاحظوا. صافي. هنايا غنحاول نخرج خيط هكايا كبير. انا سمحوا لي ما جبتش المقص حدايا، ولكن غادي نحاول. هاد الخيوط دابا اللي بقاو ليا هنا انا غادي ندخلهم بالبره باش ما يبقاوش يبانوا عندي هنايا. غادي ندخلهم، يعني غادي ندخلهم غير هنايا بحال هكا، يعني فين ما بان ليا شي بحال هنايا نعاود نجيبها هنا، نعاود نجيبها هنايا. ما عرفتش واش كيبان لكم. كما كتلاحظوا هاد الخيوطه هادو هما غندخلهم بالبره، ندخلهم في هاد الجهة هادي. صافي راه ما كيبقاوش، يعني راه حنا عقدناهم هنا مزيان، ما تخافوش انهم غادي يتفكوا. كندخلهم غير بالبره هكايا. صافي غادي نوريكم. شفتوا معايا كيفاش كتكون، يعني كتكون بحالها بحال هاد البلاصة هادي. لاحظوا معايا مزيان، يعني ما كاينش فرق ما بين هادي وهادي. شفتوا معايا ها هي هادي كتكون مفينيه مزيان، ما كاينش كاع، ما كاينش فرق كاع. شفتوا معايا. دابا غادي نبداو نديرو هنايا سميتو، غادي نبدا من هنا. كي قلت لكم هاد الخيوطه من بعد غادي ندخلهم، ما غاديش يبقاو هكايا. غنبدا هنايا غندير العقيق ديالي. فبسم الله هنا عندي بره اللي هي رقيقه، خصكم يعني تجربوها هكايا الا كان كيدخل فيها هكايا العقيق كما كتلاحظوا. وعندي هنايا الخيط هذا درته في نفس اللون ديال الخدمة، ضوبلته على 4 كما كتلاحظوا، ودخلته هكا في البره. غادي نجي هنايا كما كتلاحظوا معايا الاخوات، غادي نقلب الخدمة على الظهر ديالها، وغنجي هنا غادي ندير هكايا باش ما تبقاش عندنا ديك العقدة. انا خليت هاد الحلقة هكا دايرة وغادي نشد فيها. شفتوا معايا. غادي نعاود ندير البراء في نفس البلاصة، وغتخرج ليا في الوجه ديال الزواقه ديالي. صافي هنا غنبدا ندير في العقيق كما كتلاحظوا. كنجي للخدمة دابا كنخيط بحال كما كتلاحظوا. المهم نتمنى يكون واضح ليكم هكايا. غنعاود نجيب عقيقة واحدة اخرى وغادي نشد في الخدمة بحال كنخيطها. هي راه الصراحة ساهله. شفتوا معايا العقيق راه جاني مزيان مع جاني مزيان مع الخدمة. صافي دابا انا غادي نمشي مع هاد السطر هذا هكايا، كنمشي مع هاد السطر. المهم كتحسبوا هنايا كتجيكم 6 ديال العقيقات. انا درت هنا 3 وغادي ندير 3 هنايا، هما باقي ليا الفراغات ديالهم 1 2 3. دابا بعد ما لحقت هنايا غادي نجي غندور مع هاد الجهة الاخرى بحال دابا غادي نطلع هكايا كما كتلاحظوا. المهم ساهله، هي ساهله بزاف هاد التنبات هكايا وصافي. غير حاولوا تضوبلوا الخيط ديالكم على 4 باش تكون هكايا الخدمة كتضمنوا باللي راها متقونه وما غاديش يتفك هذاك العقيق. النوع ديال العقيق انا اللي عندي هنا هو الكريستال اللي كنخدم به، كريستال من النوع المزيان. وصافي كتبقاو هكايا. كنمشي تاني معاه حتى لهنا وغادي نهبط هكايا، ومن بعد فاش غنوصل هنا غنوريكم. كيف ما كتلاحظوا اخواتي ها هو هذا العقيق انا درته هنايا، وصلت هاد الجهة هادي كما كتلاحظوا. دابا غادي نهبط، بقى لي غير هنايا كنتبعوه، يعني هاد الكوزه هادي هكايا. دابا انا غادي نجي هنا باش تجيني مزيانه، غنجي فيها غنشد في هاد الجهة، ما غاديش نشد هنايا، غنشد هنا باش يجيني داك الشكل ديال الكوزه زوين. عاد غادي نعاود نجي لهنا ونشد في هاد البلاصة هادي هكايا. ان شاء الله يعجبكم الفيديو. وما تنسونيش من التعاليق ديالكم الزوينين اللي كتشجعوني بها. وان شاء الله علاش لا تستافدوا. كنمشيو هكايا، كتجي الخدمة زوينة وراقيه في نفس الوقت، كيجي الشكل ديالها زوين. يعني راه كتهضر على راسها، ما غاديش نبقى نهضر لكم عليها، راه كتجي زوينة هكايا. صافي بقات لينا دابا غير هاد سميتها، خرجتها هكا في الظهر ديالها الخدمة او عفوا البرة كما كتلاحظوا، كتجي على هاد الشكل هذا، كتجي زوينة. غادي نعقدها هنايا ونقطعها ونرجع معكم. كما كتلاحظوا اخواتي غادي نجي هنايا غنحط هاد الحجيره هادي وغنثبتها حتى هي. كما كتلاحظوا معايا كتكون عندنا هذا اللي خدمنا، هاد يعني هاد الشبيكه هذه اللي خدمنا، وكاين عندنا شبيكه واحدة اخرى في الداخل ديالها، وكاين عندنا واحد 4 هنا ديال الفراغات كي كيبانوا، هادوك هما اللي كنحطوا فيهم هذيك الحجيره باش تجينا مقاده الخدمة. وهي اللي كنحطوا فوقها هكاك الحجيره، وكان هي عندها واحد الثقب هنايا مع الجناب، هذيك الحجيره تما فين كنثبتوا بالبره، والخيط ديالنا تاني على 4 باش كنخدموا. ها نتوما معايا الاخوات، بعد ما نبت هاد البلاصة هادي او هاد الكوزه هادي، انا تبت 3 هاد الحجيره هادي. شوفوا معايا كيفاش كتجي. دابا انا عقدت هنايا الخيط، غادي نقطعو هكايا وصافي. هكايا البنات كتبقاو تتبعوا هاد سميتها كلها، هاد الكم كله هذا، ومن بعد تاني كديروا ليه المربعات المائلة باش كتفينيوه، يعني باش كتفينا لكم الخدمة. كتبداو تاني من هنايا وانتم غاديين، يعني كل فراغ راه المربعات المائلة سبق ليا ودرتها بزاف ديال المرات. كنظن بعض الاخوات راهما يعني فاهمين، واللي ما عرفاش ترجع للفيديوهات السابقين راه دايرة فيهم المربعات المائلة كيفاش كيتخدموا. كتبداو تاني من هاد البلاصة هادي اللي حنا درنا فيها، زدينا فيها هاد الخدمة هادي، وكتبقاو غاديين في اي مربع مائل درتوه، يعني كل بلاصة كل فراغ كتثبتوا فيها هكا دوك المربعات المائلة حتى كدوروا معاه ثاني كله. ومن بعد راه غادي يكون بحال هكايا، بحال هاد المربعات المائلة هذا هما هادو. هادي راه مازال ما درتش فيها دوك الحجيرات. المهم كيكون لكم بحال هكايا، وديك الساعات كتجيبوا لكم ديالكم. بعد ما كتجيبوا الكمام، يعني خاص الكمام يكونوا قد هكايا، الا كانوا عراض على هكايا خصكم تجيبوهم هكا، يعني الا كانوا عراض الكمام على هذا خصكم تخيطوهم على قد هاد الكمام هادو، يكون داكشي معبور بحال كيف ما درت انا وصافي. وغادي نثبتوهم بالبرا والخيط تاني من هاد الجهة هادي، غتبعوهم كلهم بالبرا والخيط يعني من الداخل هنايا كله، وغادي نتعاودوا على هاد سميتو، تعاودوا تاني تثبتوا هاد المربعات المائلة. وهالكم ديالكم يعني ها هو واجد. ومن طبيعة الحال راه نتوما غادي تعبروا حتى الطول، حيتاش غادي تنقصوا في الثوب، غتنقصوا قد هاد الخدمة هادي شحال. المهم غادي تكون من طبيعة الحال غادي تكون عبار واحد صافي، وغادي تنقصوه على قد سميتو وصافي. هذا هو، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo ديال اليوم، وما تنسونيش من التعاليق ديالكم ومن les لايكات ديالكم. شكرا لكم على المتابعة، ان شاء الله الى فيديو اخر.